أينما كنتم. السلام عليكم. واش راك خويا؟ السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ صباح الساعة خويا، الله يعينك. نعم. قداه في الساعة؟ دركا اي 6 غير 20. بارك الله فيك، صحيح. السلام عليكم خويا، لقيتها. انا شفيت بلي حطيتها في الشكاره هذه اللي اي هنا في الشكاره هذه اللي من. هاي تما. هاي. هاي تما. طل طل، خلي بالك انا واقع تحوس. بلاش. حل الشكاره هذه. السلام عليكم. نبداو بالاحذيه تاع الرجاله. وش هو اللي يمشي بزاف؟ كيما هنا عندنا احذية شوية زعما moderne، عندنا les baskets، عندنا وش اللي يمشي؟ يمشي الكلاسيك بزاف. يمشي الكلاسيك يمشي بزاف. الكلاسيك برك. مرحبا. عندنا قلنا en moyenne الراجل الجزائري يشري 5 6 احذية في العام. هكاك في العام. بس كان راني مزروب خويا، ربي يعيشك. مرحبا بك خويا. الصباط برك ديتو البارح لما دقيقة برك خويا العزيز. كنت والله خويا راني مزروب، والله كنت في عرس. مرحبا بخويا، معليش. مرحبا. كمان مع الساعة. درك الصباط هذا معليش دقيقة. درك الصباط هذا ديتو البارح منا، شريته منا، رحت للعرس. دركا في الطريق ما سوحيت بوالو، مع ال cortège مع هذيك ما كان والو. كلش مبروك. الله يبارك فيك، ربي يحفظك برك. مرحبا. يا خويا انا بديت مع وين هو الموديل هذا؟ ها هو راني لابسو بعد. هذا؟ ايه نبدلو. الموديل خاطيني هذا خويا. مين شريتو هذا؟ عندكم انواع كنتم تاع احذية ما عندي الموديل بزاف انا. ايه. هي شريته منا خويا البارح، سبحان الله. بالك الموديل هذا ما بالك- عنديش. بالك يشبه لك، بالك. ما كانش خويا، انا وياه برك هنا. لا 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 لا، انت ولا شوف حتى صبعي تقعر. شوف خويا، كان هذا الموديل تاعك او جديد خويا. هذا جديد. باه ما نكذبش عليكم، باه ما نكذبش عليكم، شطحت به وشري زندالي برك خفافي هكا ما وصلتش العيساوه بعد السوحات يدمو قط. شطحت به، جيبو نبدلو لك. لازم بعد نضرب لهم صحاب، بدل لي واحد اخر، ربي يسر خويا راني مزروب. شوف عبالك رجلي من سبحان الله العظيم. شوف 16 تاع هذا، شوف. سبحان الله، هذا صباط دار لك هكا. انا خويا الموضوع تاعنا حنا عندنا خدمة باينة نكملوها ومن بعد فرزها معاهم. هنا خامج حطه. خويا وتاعكم هذا مش خامج، وتاعكم هذا وتاعكم. حطو في الارض برك. خويا في الارض خامج الصباط، البس الصباط. خويا ترضى لي نروح بالحفا؟ الصباط هذا عنده 4 سنين ما 5 سنين. كيفاه انا غلطت في الحانوت خويا؟ غلط غلط في الحانوت. خويا مانيش غلط. خويا خلينا نخدموا على وجه ربي. يا عندنا خدمة، عندنا حصة تاع التلفزيون، هي صح تهضر على الاحذية. والله العظيم. قول لي خويا انا مهبول ولا مرة؟ مهبول تاهي، كون ما جيتش مهبول ما تجيش دير خدمة كيما هذه. يا خويا انا مهبول نقعد لك هنا، ها هاني كيفاش تقعد لي؟ كملوا اخويا الروبورتاج، هاني لهنا، هاني هنا اخويا. ما تسحب بلاد ما ديرناش فيلمات. هاني هنا اخويا، انا راني قاعد هنا، قسما بالله راني قاعد هنا. سجل خويا ما كحتى مش كنا نقصوهم دوك نكملوا. خرج خويا، خدمة بارك الله فيك. خويا خويا اسمح لي، انا ما طلبت والو، طلبت انا ما شريتش صباط، شريت فورنو، شريت فورنو. هذه هي. خويا كي نكملوا معاهم سخنوا به رجلينا. شوف شو صار، سبحان الله وبحمده. خويا نهضروا خويا بالعقل. بدلوا لي واحد ثاني واحد. 4 سنين ما بدلتش تقاشر. واش اللي شريت تقول يا والصباط اللي تا ولاو تقاشر تاعك فيها ولا يا والصباط تقول قط من داخل، تقول قط يخبش. كيفاه قط يخبش؟ انت بهدلت بروحك لابس مليح وتقاشرك. هاو سبابها، علاه وليت انا اللي وليت من العرس. خويا بديت تقلقني والله العظيم. خاصنا نتفاهموا على حاجة نظيفة والله خويا. العظيم. هذا عاود حطوه بيعوه هنا. هات كوبي خليه. اخرج اخويا، اخرج اخرج يا روح روح. سبحان الله، عندكم ديما هكا مشتريه؟ عندنا شي اختي بالسعور هذا. دوك نفهمك. عندنا شي هذا. افهمني. حنا jamais طحنا في le genre هذا، تو جايب صباط قديم. يا خويا انا نكمل، خلينا نقول لك انا نكمل العرس تاعي هنا، قص عليا هذا ما كان. بسم الله نبدا كلامي، سلام هي. انا في caméra cachée. ربي يسترك خويا وسامحني. فهمتني واش هضرت معاك؟ ها بارك الله فيكم. السلام عليكم. السلام عليكم. كيفاش الاجواء لهنا الصيفية، كيفاش تشوف فيها؟ نشوفها هاي قايله ضربه دنيا ملاحة. عندنا حصة نشوفوا على استهلاك الناس في هاد la période. ونشوفوا واش اللي يمشي اكثر، نهضروا على الاحذية اللي كاين المحليه، كاين حتى لهنا تخدم احذية محليه. نخدم محليه وتاع l'importation صافي، خلطوا voilà خلطوا. ايه مرحبا الحاجه. مرحبا. مرحبا بك الحاجه، مرحبا إيه. مرحبا الحاجه. أنا ديت هذا. أو كاين كرسي تفضلي وريتي. لا لا، ما الحاجه. نقعدش يا وليدي، انا راني مزروبه. عندي هذا الصباط شريته البارح. اداتو بنيتي. بلاحق بلاحق بك الحاجه، بلاحق بلاحق. واش بيه الصباط هذا الحاجه؟ هذا راهو انا لبستو انا، ما لبستوش بنيتي. لبستو انا جاني مشبوح في رجلي، وهذه ماهيش سلعه هذه. واش بيه؟ مشكل مشكل، رجع لي دراهمي. ما درتي هذا مش تاعي، مش سلعتي هذه الحاجه. لا لا، مداتو من عندك. ها مش سلعتي، نعرف سلعتي سبحان الله الحاجه. لا. كيفاه وليدي؟ انا مول الحانوت راني نجيب السلعة هذه السلعة خاطي خاطي. الحاجة معليش تسنينا الحاجة 5 دقائق نكملوا خدمة. ما برك عندنا نستناش. حصة. بنيتي انا مزروبه. اصبري. ورايحه. الحاجة هذه مزروبة، هذه معليش. مش سلعتي. لا لا، هذا تاعك وليدي. هاي مش تاعي الحاجه. نشوف معاك انت هو. حسنا يا الحاجه، هذا شريتيه منا الصباط هذا؟ كيفاه؟ الحذاء. تكذب فيا؟ هذه ما شريتوش من عندي، هذه سلعه خاطي الحاجة تاعي. بلا قلبك دوك نفهم. الحذاء هذا شريتيه منا الحاجه؟ فزت عليا العرس وخرجتني في الشموسات. انا فزت عليك العرس الحاجه. يا يا وليدي. الحاجة يا وليدي. شبيك انت كيما دراهمي وخليني نروح. انت كيما كيما ديتيش من عندي، كنت ديتي من عندي دوك نعطيك ديتو من دراهمك. عندك هذا. مش من عندي الحاجه. ماهيش انا اللي جيت شريته، هاي ماهيش انا. جعلها دراهمها. والله مو تاعي. يا مش تاعي مش تاعي مش سلعتي مش تاعي الحاجه. الحاجة انت ديتيه منا كي sûr الحاجه؟ استنى استنى استنى، وشكون هذا؟ وشكون هذا؟ هادو اللي داع هادو اللي هادو. ها ما نفهمهم، هام يبيعوا للناس يقول لك ما نرجعوا لهمش. واش؟ هذه هي اللهم تيكي محمد رسول. بركة خيار. الله يبارك فيك. يعيشك. درك انا دخلت للعرس. هاي الله يبارك. بديت ضربت فيها شطحة فكرت بها ايام زمان وضربت فيها تزغريته. لا شا خلي والله لا شا مليح سما زيتي. بديت نزهق، بعد وجعني في رجلي، انا خرجت نجري. أدي هذه بنتك. ماهيش انا دير بنتك كلها. لا لا، ما تلبسوش بنتي، لا تلبسوا بنتي، هذا لبسوا انا متبته ونعرف بلايص مليح ونعرف الطريق. هذا بنتي جرات شراتو من عندك هنا. سبحان هذه الله. هي. أو مش من عندي الحاجة كي الحاجة غلطه. بالعقل درك نفرزوها، عسنا يا الحاجه. وليت شوفي. تكذب فيا وليدي. الحاجة ربي الحاجة ربي والله. كيف انا حطوا لي للبيع هنا يعيشك. كيف نحطوا في البيع؟ يسجيك وليدي، حطوا للبيع هنا، حطوا مع هذو اللي هنا، حطوا لي للبيع وانا اعطيني دريهماتو ومن بعد تسلك فيه وخلاص. غير تحبسوا شوية استنى استنى. حبسين. ما يحبسوش، علاه يحبسوا؟ يخليو كل ساعة وانت لو كتنحي حاجة بعدي عليا يا بعدي تاني قاعدة دير الشيء هذا كامل. لا خلي الطفلة تخدم في خدمتها، واش بيكي؟ ما تحتاج في خدمتها، ما تدبرش عليا انت، فهمت؟ انا هذا حطه لي يتباع، اعطيني دراهمي وخليني نروح. مش من عندي الحاجه. من عندك هاك شريته هنا. الحاجة نخدموا هنا، ماناش نلعبوا حنا هنا. ها تفضلي هاك. يا الحاجة راح قلقتينا، خليني الناس يخدموا. كيف قلقتك وليدي؟ كيف هذا بدلهولي، انا عرفت البلايصه بلي هذه هي، اعطيني واحد اخر وخليني نروح. يا الحاجة كي راح تقلقينا هذا، خلينا حاجة هاكي الوحدة سعد الدين. الحاجة معليش تخلينا نخدموا. كون ديتي من عندي انا دوك نبدل. وليدي ماكش حاب تمدهولي؟ كيف مش حاب نبدل؟ ماكش حاب تبدل لي؟ كيف نبدل لك؟ انا نقعد هنا ونكمل العرس هنا، بعدي عليا تيا، بعدي عليا. يا الحاجة بالعقل. عرضوني زيت الصبايا. سبحان الله. وليدي انا نكمل لك العرس هنا. فيهم. يا الحاجة بالعقل. هاي تهضر معاك حسينه الحاجة، اسمعي لها وش قالت نهضر معاك الحاجة بالعقل برك. ماكش راح تمد لي؟ نمد لك نمد لك نمد لك. هاني ندي هذا. دوك ندي هذا كيف؟ اسمعي الحاجة ما تخلقيناش. بعد وليدي. اسمعي ما تخلقيناش سلعتك تخسريها لنا، واش بك هذا؟ كاين حاجة تجيك مرة كبيرة انا قاعد نساعدو فيك بالعقل. هاكي نعطيك واحد خلاف، كثر خير على الصباط تاعك. هدي ليك وفهمت. هدي ليك وفهمت. استغفر الله استغفر الله. هاكي يا وليدي قول لها وسعي بالك. وسع بالك. وسعي بالك استي، هاي وسعي بالك. انا في caméra cachée. لا.